السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل ايس كريم جميل جدا بلتر حليب، بس هتعملي احلى ايس كريم في البيت وهيطلع لك كمية كويسة جدا. وتقدري بقى تزينيه زي ما انت ما شايفة اوريو، تقدري تحطيه في بولات، في كيسات زي ما انتم ما شايفين كده. يلا مع بعض هنشوف المقادير. معايا لتر من الحليب او كيلو من اللبن، تمام؟ عادي مش سخن او ساقع، بس اهم حاجة مش سخن. ليه مش سخن؟ هقول لكم ليه. علشان معايا 4 معالق من السكر و4 معالق من النشا، تمام؟ هجيب بقى ال4 معالق السكر هحطهم على اللبن زي ما انتم شايفين كده، وهجيب 4 معالق نشا، وهجيب المضرب السلك بتاعي او بمعلقة. بس اهم حاجة يا جماعة تقلبوه كويس جدا على البارد، عشان هنروح نرفعه على النار ونشوف بعد كده هنعمل ايه. كده انا رفعته على النار وبتقليب مستمر. لازم يا جماعة نقعد نقلب فيه لحد ما القوام بتاعنا يبقى تقيل، مش تقيل قوي يعني، ولا تقيل ولا خفيف. انا مش عايزة مهلبية تقيلة، انا ما بعملش مهلبية. انا عايزة يبقى القوام يبقى جميل يعني، ولا تقيل ولا خفيف. وهوريكم برضو القوام عامل ازاي، تمام؟ كده انا واقفة، لازم تقليب مستمر ما اسيبهاش. شايفين القوام عامل ازاي؟ ما شاء الله القوام جميل جدا. هجيب بقى بولة عشان افضي فيها القوام ده. كده انا جبت بولة او طبق، هفضي كل الخليط اللي انا عملته. شايفين القوام؟ ولا تقيل ولا خفيف يعني، كده مظبوط. هجيب بقى كيس نايلو او كيس تلاجة وهفتحه وهغطي بيها الخليط ده. ليه؟ عشان ما يعمليش وش قشطة. وهسيبه مدة ساعة لما يبرد خالص معايا. هسيبه انا بقى مدة ساعة ونيجي عند الخطوة التانية. الخطوة التانية معايا كوباية كريم شانتيه خام، ومعلقتين سكر، وكوباية مية متلجة. هجيب طبق، هفضي كوباية المية المتلجة مع كوباية الكريم الشانتيه مع معلقتين من السكر، تمام؟ وهجيب المضرب الكهرباء بتاعي وهضرب الكلام ده كويس جدا. وهوريكم بعد ما هنضربه هنعمل ايه. احلى ايس كريم لاولادنا، بجد هيعجبهم جدا، وحاجة هتفرحهم، وحاجة انت عارفة انت عاملاها ازاي وضامنة الجودة بتاعتها. معايا كيسين فانيليا، تمام؟ بعد ما حطيت الفانيليا هجيب الخليط بتاعي اللي احنا عملناه بعد ما برد. قعد ساعة يا جماعة. شايفين القوام؟ مش مهلبية تقيلة زي ما احنا ما بنعملها يعني، ولا تقيلة ولا خفيفة اهي. هضرب بقى الكلام ده كويس جدا جدا بالمضرب. بس قبل ما اضربها معايا معلقتين عسل كلوكوز. ما عندكيش عسل كلوكوز تقدري تحطي عسل نحل، او تقدري تحطي العسل اللي هو بتاع البلح الشام او الكنافة اللي هو التقيل. انا بقى هحط معلقتين مليانين حلوين كده. ليه بقى؟ عشان ده اللي بيربط لي القوام بتاعه وبيديني المطة الحلوة اللي هي بتاع الايس كريم. يعني ما توقفيش نفسك على حاجة، مش لازما يعني. لو انت ما عندكيش العسل الكلوكوز تقدري تعملي بعسل نحل، لو عندك تقدري تعملي بالشربات. هضرب الكلام ده كويس جدا جدا وهوريكم هنعمل ايه تاني. كده بعد ما ضربته زي ما انتم ما شايفين، هجيب بقى علبة او كاسات. انا كده جبت علبة، هحط معلقتين كبار من الكاكاو الخام. هتعملي احلى ايس كريم بجد، وطعمه ملهوش حل. هفضي بقى حبة من الخليط بتاعي ده على الكاكاو وهنضربه بالمضرب كويس جدا. كده بعد ما انا ما ضربته، واهم حاجة كل علبة يبقى ليها الغطا بتاعها. لازما يا جماعة الغطا بتاعها عشان ما يعمليش قشر تلج كده في الايس كريم بتاعي. هجيب علبة تاني، وانا كنت مفرزة بقى اي بتاع ده مانجا زي ما انتم ما شايفين. هجيب المضرب الكبة، هحطه في الكبة كويس وهنضربه لحد ما ينعم معايا مع معلقتين سكر. هروح اضربه وارجع لكم واوريكم القوام يبقى عامل ازاي. كده زي ما انتم شايفين بعد ما ضربته مع معلقتين السكر هفضيه في العلبة، وهاخد حبة من الخليط بتاعي. هو الخليط ده يا جماعة هيعمل لي كمية حلوة قوي.
وهعمل برضو هيفيد من الكمية دي برضو شوية. هعمل ايس كريم فراولة. اي نوع فاكهة عندك تقدري تعمليها بنفس المقادير دي. اهم حاجة تضربيها مع معلقتين سكر في الكبة، وهجيب الغطا بتاعها وهركنها على جنب. وهنعمل بقى ايه؟ الايس كريم اللي هو الفانيليا. وجبت بولات او علب زي ما انتم شايفين، تقدري تعملي في كاسات، تقدري تعملي اللي انت عايزاه. 2 فانيليا معايا عشان ده بقى هنعمله سادة اللي هو ايس كريم بالفانيليا. جبت العلب اهي بتاعتي او كاسات زي ما انتم شايفين. هفضي بقى في العلب. بعد ما فضيتها معايا اوريو مكسراه او هوز على حسب ما انت ما بتحبي. زي ما انتم شايفين كده انا هزين، وفي حبه كده هدخلهم جوه الايس كريم عشان اللي ياكل معلقه كده يا سلام يلاقي بقى ايه جواها هوز او اوريو، بجد ملهوش حل. زي ما انتم شايفين انا قلبته اهوت. هجيب بقى معايا شويه اوريو هزين بيها كده تزيين بسيط من فوق، بجد جميل. ولادي كلوه عجبهم قوي وقالوا لي يا ماما احنا عايزين منه على طول. تقدري بقى التزيين ده بتاعك انت يعني. واهم حاجه تحطيه يا جماعه 6 ساعات او 8 ساعات على الاقل في الفريزر. كده بعد ما انا ما حطيته في الفريزر طلعته بعد 6 ساعات او 8 ساعات. تمام زي ما انتم شايفين اهو. هجيب بقى كاسات بتاعتي. شايفين القوام ناعم جدا، هتعملي ايس كريم جامد. شايفين النعومه بتاعته، مش عامل قشر التلج معايا. واهم حاجه يبقى معاكي طبق او كوبايه فيها ميه عاديه، بحيث ان انت كل ما تيجي تاخدي من الشوكولاته تغسليها، تاخدي من المانجا تغسلي المعلقه اللي انت بتاخدي بيها، او الفراوله. ودي فراوله انا كنت مفرزاها في الفريزر وعملت نفس اللي عملته في المانجا هو اللي عملته في الفراوله. شايفين التزيين؟ والتزيين ده بقى حسب حريتك انت، وكل واحده بقى بتبدع بقى بدعي في بيتك ولاولادك. ولو ما عندكش الكلام ده كله، في بسكوت اللي هو بتاع الايس كريم بيتباع عادي عند مستلزمات الحلواني. تقدري تجيبي بسكوت بتاع الايس كريم وتعملي لهم كده، تديهم ايه شكل كده يفرحوا بيه الاولاد. ولو عندك ضيوف بقى حاجه حلوه كده ساعه، بما ان الجو حر والنور عمال يقطع ما شاء الله علينا، يعني النور كل شويه يقطع. شايفين الجمال؟ بجد تحفه. وده بقى اللي هو بالاوريو، يا سلام بالمعلقه بقى كده ويتاكل جامد بصراحه. وده اخر ما خلصت الفيديو بتاعي. ولو عجبك لايك واشتراك عشان يوصلك كل جديد، ويا رب يعجب حضراتكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.